طلقت امه وهي حامل بي. وبعد ما صحيت على نفسي واكتشفت حجم الخطأ اللي ارتكبته، كنت ادور عليهم، نبشت الدنيا نبش، لكن للاسف تقول فص ملح وضاعوا. بعد ما يأست واستسلمت للامر الواقع، ربك خلاه بطريقة مرة ثانية، وتشوف جيته مثل المخبل، لا خلاني افهمه ولا هو سمع من عندي حتى اوضح له ظرف المصخم اللي خلانا نفترق واحد عن الاخ. ارتاح استاذ ارتاح، بس اذا تسمح لي ممكن اسالك سؤال؟ تفضل اسال. يعني حسب كلامك تقول شافي ابني، انا شلون اتاكد؟ وهذه القضية مو هينة، يعني يحتاج لها الى ادلة وبراهين، وحسب كلامك الموضوع صار له سنين طويلة. سؤالك بمحله، والدليل هياته بجيبي، صورة أمه هناء زوجتي الله يرحمها. ليش هنا؟ سنين وانت ضامه ابنه علي، كل ظنك كنت تعاقبيني؟ لا هنا، انت كنت تعاقبين الكل. هاي معقولة؟ وهي على فراش الموت تقول لي سامحني. يمه انت سامحيني يمه. يعني سديد عبد الرحمن، عبد الرحمن مو ابويا؟ شنو كل هذا العمر انا عايش بكذبه؟ بس انا لازم ادور واعرف منه، ولازم انتقم واعرف منه ابويا، لازم. الله يرحمك أمي، الله يرحمك. معقولة؟ أمي اللي حملتني هاي السنين كلها واللي عشت ويا أب مو أبويا، بس بالهوية اسمي مكتوب عليه. يعني ما أعرف شو أسوي، ما أعرف. معقولة؟ معقولة يما كل هاي السنين شايلة بقلبك؟ قبل وفاتك تقولي لي على سر؟ زين انت شلون كنتي مستحملة؟ زين انا هسه يعني اصدقك، اسامحك؟ معقولة؟ اقول لك عم ابو سديد، يعني انت كل عقلك هاي المرة اللي بالصورة حسبالك امي؟ ولك ايه هسه فهمني، ابن السديد وين الاقيه؟ والله انا اقول انا وياك نروح ندور بصوب الشيخ راضي، واستاذ جميل يروح يدور بصوب الشيخ ياسين الله يرحمه. خوش ابو سديد، يلا زين خلينا نطلع ندور عليه بالقريه، خليه يروح ويانا شافي، انا ما اندل وين اروح وين اجي، وانت ابن جميل روح ويانا بلكي نلاقي. اي وين تلقيه؟ اكيد هسه انصدم بالموضوع، يعني واحد يطلع له واحد يقول له اني ابوك ورا 25 سنة، شوف وين راح هسه، يقعد وحده يعيد حساباته ويا نفسه. اي سديد، شنو قضيتك؟ شو انت تعبان؟ لقيت ابويا سليم. معقولة؟ يعني شلون عرفته؟ عرفته، او الاصح صورة امي هي اللي جابته وحطته قدامي. سديد انت تعبان، امشي وياي البيت وهناك احكي لي الموضوع بالتفصيل. بيتك؟ لو بيت عبد الرحمن. هذا عبد الرحمن شاكر اللي رباك وصلك اللي انت بيه، حتى اذا خطأ بحقك، بس مو معناته ما يحبك. لا تخلي قلبك اسود، يلا امشي وياي حتى ترتاح، انت تعبان كلش تعبان. ما اتصور عبد الرحمن راح يرحب بيه، وما اريد اكون بهيك مواقف محرجه. المفروض اني ابقى بالقريه، اواجه ابويا الحقيقي وافتهم منه الحقيقة شنو. المفروض ما اتركه. سديد، مو انت تقول على الانسان مواجهة الاحداث بحاله نفسية مستقره حتى نوصل لنتائج منطقية؟ هسه اشوفك بحاله غير مستقره وبعيدة عن كل الاستقرار. اخوي دير بالك على نفسك، ترى انت تعبان كلش تعبان. حبيبي اشكرك. مع السلامة. اشكرك سيدي. مع السلامة. جميل، بشر ما لقيته؟ للاسف لا استاذ، انا اقول له نروح نرجع باكر، لانه باكر اكيد يرجع للمدرسة، يعني ما عنده مكان غير المدرسة. وانا بالنسبة لي ما ابرح المكان الا يجي، ومن يجي اسوي لكم مسكول، بس هنا على واحد يفتح عليه خط، ترى ولا دينا. ما يخالف ما يخالف، يلا استاذ اقول نتوكل. استاذ جميل، وين تريدني اروح؟ بعد ما شفت ابني اللي ما صدقت ولقيته. شلون سالفة عوجه؟ هم رجعنا للتغمز والتلمس، وروح ابوي اجيب الحديدة والبسها براسك. يلا يلا امشي، يلا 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 يلا. اوف، متفقين علي الخال وابن اخته، هذا يقول بالسماوه وذاك يقول بالمسيب، واني ادري كل الزين، لا بالمسيب ولا بالسماوه. اي من جايين على نجار. آخ، مو مشكلة مو مشكلة، يصير خير يا محمود، يصير خير. قفله قفله ابن صبرية، أني إلك محمود، بس تجي أعلمك زين. المطلوب مني شنو؟ وبعد هلو غدير. صح. الله يساعدك محمود، يبين عليك تعبان. اي والله ابو هدي، شو اسوي؟ على فترة اكثر من الصبح لسه. اي لا خلاص خلاص انتهى الموضوع، هذا هو، فهمت. مع السلامة. ما قلت لي ايش سويت ما سويت، شلونك بعد؟ هدير خيرك. لقيت ابنك؟ كافي كافي كافي، بعد ما اريد اسمع مواعظ وحكم، كافي. يعني انتم غشمه ما تعرفون شنو الكذب، صرتوا براسي ملائكة ما تكذبون، كلكم كذابين، كلكم منافقين. انت ما مكذب على مرتك فد يوم بحكايتين حلوات ومقشمرها، وانت ما متداين من واحد وخاتل من الديان ورابط لحية بلحيه، وانت هذا بيتك المهجوم منين بنيته؟ من راتبك ال 800,000، وانت ما تمشي المعاملة، ايش قد تاخذ عليه يلا تمشي؟ كلكم ملائكة بس محمود الكذاب، ولكم كافي كافي، بعد ما اقدر، كافي والله كافي، ما اتحمل، كافي كافي كافي. هدير هدير بنتي تعالي يمي شوية. بابا عوفني الله يخليك، تعبانة. بنتي لا تظلين هيك ساكته حابسه روحك. بابا ما اريد انام، عوفني. بنتي لا تبقين وحدك بالغرفة، والله راح تحرقين روحك حرق. اي على ياما ما تقولي لي شنو اللي يسوى. بابا اسمعيني بنتي، بس تعالي تعالي يمي خلينا نتفاهم. ليش هالبكي؟ ليش هيك يا بنتي ليش؟ بابا عوفني الله يخليك، تعبانة واريد ارتاح. تعالي يا بنتي، ليش هالبكي هذا؟ ليش؟ لا حول ولا قوة الا بالله. وانت محمود؟ أنا نجوى، أنا واحد منكم مثلكم بالضبط، بس مصيبتي وين ما خلي رجلي يندق لي 100 طبل. أمك الله يرحمها كانت تقول المفلس بالقافلة أمين، مرتاح ما يدير بال، وين ما يخلي راسه ينام. وهسه شو تريدين نجوى؟ نجرب ننام؟ شلون ننام بروسنا 1000 طلاب؟ لا، أنا براسي 2000 طلاب. عبالي أصير مثل الناس، آكل وأشرب وألبس وأطلع وأتونس وأغادر هذا الفقر والعازل، بس للأسف نجوى يمكن ما عرفت ألعبها صح. إيه محمود، ما عرفت تلعبها صحيح. هي هاي نجوى ما إلها غير هالشكل هذا. جرب الخمد أول مرة، وإذا ما قدرت عود روح نام. خلينا نجرب ننخمد، بس وين العيب؟ بيا، بالدنيا، بالناس. يلا طلاب طبوا. وين الطلاب؟ ولا طالب. اوه هذول صاروا ساعة طابين، خل اروح اطبب السركان. صباح الخير. هلا هلا بهالصباح يا شيخنا. هلا. استريح يا استريح. صبحك الله بالخير. الله بالخير. خلي اقوم اشوف البنات وين صار الريوق. لازم جوعان يا سرحان. لا والله شيخ مو جوعان، بس تعرف واحد هم يخلص من الريوق على الاقل يشوف شغله، يشوف مصالحه. وانت ايش عندك من مصالح؟ شو من تشرد الى ان تغرب انت وحدك، ساعة بالبيت، ساعة بالمضيف، مثل الحايش تشذر. شو اسوي يا شيخ؟ غير انت اللي عاجبتك قعدت يمك. والله لو تريد خلتني الزم مصالحك، مثل ما مطير. اللازم مصالح اخت يونس وطايح بفلوسها ابد. سرحان، منين جبت هاي السالفة؟ مو شان اللي اقول، الوادم كلها تتغزل بهاي السالفة. ولك شو تقول؟ انا ما اقول، انا سمعت حالي حال الوادم يقولون مطير ماكلها لحم فاطس وهي ما تدري. ابويا خضر. ابوي اريدك اليوم تظل هنا، لا تروح منا ولا منا، اريدك تظل هنا ترابط وياي. صار ابوي. عافية. شنو يا عيدان؟ لازم عندكم قعدة ثانية. اي قعدة ثانية وثالثة ورابعة، شنو عندك اعتراض؟ انا مش لي شغلة من الاعتراض، بس انتم هم اهل وبيناتكم، وان شاء الله تلقوا لكم شيخ ويعدل المايلة. انت ليش ما تبطلين هاي السوالفه الماسخه؟ اشوفك تلحين هواي، شنو انت مستكثره على عيدان يصير شيخ؟ لا ابوي، انا قلنا شنو السالفة؟ شنو؟ امه خايفة من شغله واحدة بس. من ايش خايفة؟ خايفة تتزوج عليها مرة وتجي هاي الغريبة تاخذ هاي المزرعة كلها. خد اسكت، حلال تاخذ حلال، هو مال ابوها وتاخذ الحلال. انا مو هذا همي ولا زواج ابوك، انا خايفة من الطلايب تجينا من وراء هالسالفه الغمة. اوف يا ابويا، والكم راح تدوخ راسي والكم ثولتني. ابويا افتهميها افتهميها، خاف ما تصير الي الشيخ، خاف ما اصير انا شيخ. والكم افتهموها زين، ترى المسؤولية كلش حلوة. وردة بيضة شكلي لطيف واحلى جوالي. ولك اتاخرت على. شنو؟ تأخرت على الوقت. تأخرت عن الوقت؟ لا انت. تعرف تقرا نشيد؟ لا. شنو؟ لا. افتح ايدك. الدعاء. الدعاء. دار قبل داركم، روح جيب امك، ماكو دوام. مدرسة سايبة. ابي وردة بيض اكلي لطيف. خضر. بويا بويا. ها بويا. بويا ده الشيخ. يا هلا. اظن وحيدة تسودنت من تالي، والا اكو واحد يخلي حاله وماله بيد مطير. اخ وحيدة، خلصت وما خلصت منك. يا هلا يا هلا بابو يونس، صدق كذب اليوم انت هال علينا. يا هلا يا هلا بيك. هلا بيك ابن عمي. اسمعني زين خويا ابو خضر، مو احنا اللي نصير سالفه بحلوق العالم ويلوشون بينا. قل له حيده ما تدن مطير من عندها اكثر من اللازم، لان الحكي صاير اشكال. ولا انا يا ابو خضر ولا انت ترضاها. ابو يونس ترى مطير، مطير ملعون دنيا واخره. ومثل هيك واحد ما يصير يتورج على بيوتنا. واذا ما بيكم زود تردون وحيده، انا اردها واوقفها عند حدها. رخصتك عيدان. هلا. اقول لك بويا، عود هو عم الشيخ ليش ضايج؟ هاي سالفة انت ما تعرفها. شيخ راضي، الله يساعدك شيخنا. اقول لك ايش رايد؟ سلامتك شيخ، بس شفتك جاي من بيت عيدان قلت صاير شيء. لا ماكو شيء. اقول شيخنا، هاي البيكم المطينه المطير مالتك يوم مال خالتي ام يونس. ليش ولك؟ شنو ليش شيخنا؟ غير هذا منعول الوالدين راكبها وين ماكو طسه الا اقول لك راح يفلش. شنو خلصت الوادم وتعطونها لهذا؟ ايه وبعد ايش بعد شيخنا؟ راح يخربها ويقعد على تلها. اسمع، بالعجل تروح تجيب لي غني وتجيني للمضيف، افتهمت؟ يلا امش امش. تمر شيخنا. اي يعوف كل شيء، بعد ما اريد اسمع مطير واصل يمك، مفهوم يا وحيده؟ عيدان مو شو وحيده اللي يعلمونها شنو اللي يصير وشنو اللي ما يصير. صح انا مرة بس بميز زلمه، وانت تعرف هذا الشيء ما يحتاج افطنك. واذا على مطير زلمه يدير حلالي وزرعاتي وعمره ما وصل باب بيتي. ورده نجدك نجده، مو شبنك الجابه عندك بالبيت حتى يتفاهموا وياي على الشغل. شنو اللي تغير بعد؟ اللي تغير هسه انت مطلقه، والوادم ما تعوف واحد بحاله، والقيل والقال اذا انتشر الله يستر منه. هنا مربط الفرس يا عيدان، القال والقيل يعني معناتها اكو واحد اجى شكالك وقال لك. اي يا وحيده، وانت شماتك هواي واولهم راضي. مو هذا الحكي يا عيدان؟ ما طول انت تعرفين ليش ما تسدين الماي بلوح وتفضيها؟ صار يا عيدان، ويصير اللي ببالك وان شاء الله خير. سميران. اخي سمعت الحكي؟ اي خي سمعت، وهو هذا راضي ما وراه بس الطلايب. اقول لك خيه، هسه ايش راح تسوين؟ اريدك تقولي لمطير يبطل من عين باكر ويشوف له شغيله بغير مكان. ليش خيه؟ ليش خيه؟ فدوه اروح لك فدوه، ليش تريدين تقطعين رزقه ورزقنا من ورا واحد باطل؟ سميران اسمعي حكايتي وتعالي عود لنا حكاية ثانية. ايش طلعت السالفة واحنا اخر الوادم درينا؟ يما هاي لو وحده غيرها كان لعبوا بيها فلك. اي خيه شلون؟ هاي وحيده بنت الاصل والفصل تربات الشيوخ. لا ابويا لا، هذا الحكي بعد ما يفيد. شيخ راضي قلبها على رؤوسهم قلب، وهسه لازم يشوفهم طير ويغسل بيه غسل. حيل بيهم ما يلام. وانا اقول اليوم ابوي ما اجى على صينية الريوق للشيخ، اثار الدنيا قابه برا واحنا ما ندري. اقول لك ابويا صدق بعناد وحيده، ليش ما تخلي ليلتي انا وصبيحه ليلة وحده؟ ايش مالك مستعجلة؟ ها ايش مالك؟ اقول لك ابويا خليها بوقتها. لا اشو مثل ما قالت اختي تصبوا اثنيناتشن ازفشن بليلة وحده. كيفك ابويا؟ ما عليك منها ابويا، انا شوية دور اروح احكي وياها واقنعها. بس انا عندي سالفة صغيرة وياك، يعني خطيه الشيخ من الصبح لهسه ما حط لقمة بحلقة، اسوي له صينية وتوديها الي؟ اي ابويا ما ترهم، سوي لنا صينية معدله وودي علي اخذها. يلا بنتي هم روحك. يا ابو يونس يالي يفوز بيها بالتالي. لا اخويا اقعد واسكت، احنا لا قد راضي ولا قد عيدان، واللي يقولون عليه هو اللي يمشي. هاي قبل من كانوا شيخ واحد وقرية واحدة، لكن هسه كلها تريد تصير شيوخ وهي مثل ما هي القرية واحدة. بس لا انت همينه تريد تصير شيخ يا مطير. لا يا سميران ما اريد اصير شيخ، لكن هسه راويك ايش راح اسوي بيهم. شلون ولك؟ وقعت قلبي، ايش عندك النوب؟ اسمع سميران، اريدك هالمرة توقفين لي من صدق. خير خويا، شكو براسك النوب؟ انا اقول لك شنو. هسه احنا ما صدقنا لقينا شغيله يلتهي بيها. منين طلع الراضي وربعه بهذا الموال الجديد؟ بس على قولته والمثل، شلك على ابن الناس غير مروته. هي اذا مو هيك ما تمشي، انت سوي اللي عليك والباقي علي. اي ابويا انتم قضيت الواجبات بيناتكم، انا بعد ما عندي واجب موش؟ هلا ابويا هلا، انت ما له غرض لا بالواجبات ولا بغيره. كل اللي اريده منك تحكي لي ويا وحيده حتى تظل مسترزق على باب الله. عوف وحيده، واللي رزقك يوم وحيده يرزقك من غيرها. والله والنعم منك يا شيخ، صدق وقفتهم على تك رجل. شلون يا سرحان؟ تريدني اسكت واقعد حالي حال غيري؟ لا والله والنعم منك، والنعم منك، وعمت عين الزلم الما تمشي بشورك. حياك الله. ولك مو هيك يا شافي؟ ها شيخنا، وروح ابوك بعد ما متريك. ولك يا جاب طري لك. يابا ترى انا نسيت الشوطه اللي شطتها، نستني كل شيء، انا عازمكم على الغداء. والنعم. مو فلافل ترى هايج عند القولون شيخنا. ولك انت لا تظل تشمر بهذني علي. مو انت مضمد وما حد يلحقك بهاي السوالف. يلا تفضلوا تفضلوا اخوان، يلا. والنعم والنعم منك. يلا يلا صبيحة، يلا يلا وكل الغزلان، يلا حبابة. وانت شني ما اسوي لك شغله بهذا المهجوم يوم حنايه؟ والله ما دام جبتيها على سالفة الحنة، كلها يومين ونتحنى انا وياك سويه. شكو عليك البراس سويتي يوم ما ينقدر لك اقرب صفرة. وانت حيه مراسين. يلا يلا مشينا، سوي لنا شاي، خلينا نشرب شاي انا وياك. انا ما عاجبني شاي، عاجبك انت روحي سوي لوحدك، انا ما اريده. ولك يا مسودنه، انت ليش ما تعرفين مصلحتك؟ ها؟ قولي لي ليش ما تعرفيها؟ انطيني بس صبر، كلها كم يوم وصلت مرت الشيخ راضي وراويج صبوا بنت السركاب ايش راح تبدع بدايع. بدايع. روحي روحي. ابويا ابويا اخوان ما عاد رجال قعدوا. ابويا منين ابدي؟ شو اسفن؟ شو برتغل؟ شو طرشي؟ ابويا ابويا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على ابو مطير. ها السركان يريدك. سوى كل هالسرقال قلب الدنيا عليك. خلنا كذا ايش تاكل اقول لك؟ قلب الدنيا عليك. هو شنو اللي قلب الدنيا؟ شيء حسك بس تعطيني قلبها كل الجيمه واروح على الزرقاء. فيتامين سي جدا عالي. روح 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 بعد اخوك. هذا مطيني عبوة برتقال فيتامين سي، انت تعرف شنو الفيتامين سي؟ وروح بالحفظ والصون. اي انا حارس هنا عليه حماية. ولك شوف انت هنا والدنيا مقلوبة عليك. كفو السركال يدور عليك غير قلب الدنيا. شنو؟ يريدك. شيخ انا ويدور عليك. ولك السركال يريدك، روح له روح له يريدك السركال. انت انا يم هالسمكه ما لك غرض، روح روح. بعد اخوك هواي بزازين ترى هنا. ما عليك انا يمك انا يمك. ها ولك شلو السركال قلب الدنيا عليه. اي من قوم وقفنا. السركال يا معوض يريدك، انت غير المرافق ماله يريدك. ولك غير شوية وروح يا ريت روح يا معوض روح السركال. ولك بيكم دشداشه دروح روح. انت انفردت بيه شلون احمد راضي منين اطب لها؟ بسم الله. اقطع التنفس. ولك شي انفردت وحدك بيها. ها ولكم انقلبت عتاوي. ها اقول لكم شغله، اقول لكم شغله. السركال ودانا على السمكة. ولك اقول لك تعال ولك معود. شنو عليك يا معود؟ يا معود وقف وقف. ميران عين سلمي لي على وحيده. الله يسلمك. قولي لي هذا مفتاح السيارة والوارد، وانا عندي كم شغله اخلصهم واجيكم. الله وياك. ماشي؟ ماشي يلا مع السلامة. مع السلامة. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك عمو؟ هلا عمي. هلا هلا. قل لي بلا زحمة، الحارس مال هاي المدرسة وين الاقيه؟ بصراحة عمو اليوم عطله ماكو دوام، بس ما شفت شافي هلبت عنده خبر عن الحارس. شافي؟ لا والله وين الاقي الشافي؟ شافي تلقاه مربوط بمضيف ابو يونس. تندلل ولا لا؟ ايه مضيف ابو يونس اندله. ايه اشكرك عمو. هلا هلا عمي. الف هلا. شافي السلام عليكم. يا اهلا. هلا عليكم السلام. هلا بالاستاذ، شلون الصحة؟ هلا بك. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. استريح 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 استريح. يا الله يا الله. صبحكم الله بالخير. صبحكم الله بالخير. قهوتك ابوي. الله بالخير. صبحكم الله بالخير. الله بالخير. صبحكم الله بالخير. صبحكم الله بالخير. صبحكم الله بالخير. غات رحم الله والديك. احسن. حواف حواف. والله وين؟ والديك. العفو شيخنا، يعني اعتقد جيت بوقت غير مناسب. لا لا، احنا هنا ما عندنا وقت مناسب لو غير مناسب، كل الاوقات هنا مناسبة. اقول خويا شافي. عمي، بعد ما رديت لي خبر على شغله السديد. وروح ابوك من طلعت البارحة ما بين، بس يجوز اليوم باكر يبينه، انت وحظك. استاذ خير، اقدر اخدمك بشيء؟ لا العفو شيخنا، بس والله يعني ما ادري منين ابدي وش احكي لك يا شيخ. انت تأمر وانا اخوك، بس قبلها اتغدى واشرب لك استكين شاي وارتاح، واللي تريده يصير. سركالنا؟ نعم شيخ. اريدك اليوم المغرب ترتب امورك. تأمر امر. يما فدوى الهلوجه كأنك تفاحة. ولك خايبة منين لي؟ انا مرة عجوز. يا عجوز؟ انت شبيك بس تكبرين بروحك؟ هسه انا لو زلمة اسوي دموم على مودك يا التفاحة. خايبة كأنك تسودنتي يا سميران، ولك يا تفاح يا رمان، وش جاب هاي السالفة ببالك؟ لا خيه، لكن انا اقولا يعني ايش بيها وحيده؟ هالمعدله كأنها جماره، هيجي ما عندها حظ، خلاها بيد واحد ما يعرف النعمة. شو تسوي يا خيه؟ قسمه ونصيب. ليش انت ما تقولي ليش اللي خايبة بهالسوالف هاي؟ لا وحيده لا، لكن انا من سمعت براغي راح يعرس عنادا بيك قلبي وجعني. ومنين هذا الحكي؟ خيه الوادم كلها تدري، وفوق كل هذا يجي يتأمر براسك. لا والنوم تعرفين المن راح ياخذ؟ صبوا بنت السركاء. شنو؟ ولك انت صدق تحكين؟ اي صدق احكي. لعد انا ليش كاتلني القهر ومهضومه؟ ايوه وحيده الحلوة الجماره بنت الاصل والفصل يبد عليها بنت السركال. والله لو انا بمكانك فلا اسكت واسويها عنادا بي وحده بوحده. ايش عايزك يا حظي؟ ما تقولي لي ايش عايزك؟ شو مال وجمال واصل وفصل؟ ايش بيك؟ ولك مين زلمة يتمناك؟ بسك ولك بسك خايبة ولك لا تهجيني تروح قلبي. ها ومن يجيب الزفه ويمرها من يم باب دارك ايش راح تسوين بذاك الوقت؟ مرة وحده سمعي حكايتي، الله يهديك، مرة وحده سمعيها. سميران ولك ترديني انا اعرس؟ خايبة خايبة يا ياخذ وحده ابنها حق الزواج ما تقولي لي. موجود يا وحيده، موجود ومستعد يذب روحه بالنار لاجل عيونك. ياخو هسه شو وقت تخلص هالعده القشرة مال بنتي وترجع لبيتها؟ الله ايش كثر مشتاق لها ومشتاق لاخباراتها. يا هالسلزكتي انت اللي مطلقها لو حيده؟ ها ولك بشري ايش قالت وحيده؟ الله يسخم وجهك مثل ما خزيتني وسخمت وجهك، ولك هاي طردتني وقالت لي بعد لا تجين. مستحيل. خايب دواهي مستحيل. ورايح تنتظرني جايك؟ وين تجي يا اخويا مفيد؟ وين تجي وياك؟ ما ادري، رجلي على رجلك، وين تروح روح وياك. كذا هيك تعالوا وياي للقريه حتى تشوف اهلك الصدق وتتعرف عليهم. ما تلزمي الباب وتساليها لبنتك ايش عندها بالمنصور؟ وانت ايش عندك من مصايب؟ شو 24 ساعة لو تضرب ثريد لو تضرب بيه، واذا ما تصدق شوف شيخ. خليها تلوج بكيفها، بس الحساب يجمع. انا قلت ما اخليها بالقرية، ما اخليها لو على قصة لوستي. ما جاها صبر تفارقني اكثر من ساعتين. شنو اللي قلت لك عليه انا وما صار؟ كان هالشغلة راح تصير من صدق. شاتون ايش قلنا وش حكينا؟ انا مطير، اذا حط شغله بباله لازم يجيبها، واذا مو هيك ترى كل شيء ما نحصل. كافي عاد، كافي، حمدي ربك. على كيف خيي خدتينا حاصل فاصل. عمي رضينا بالقسمة، الحمد لله والشكر، ربي الحمد لله والشكر. رضيت بويا؟ اي والله ابويا، الحمد لله والشكر من طلعت منك حكاية بها حظ. من عين باكر تحاولوا بي، شنو كانوا قاعدين بي احسن منكم؟ على قولتش بالقليل تصيرين جريبي علي. يما اروح لك فدوه صدقه لعمرك.